يا غريب الدار والدار تنخاك، اسمع كلامي واحفظ وصاياتي، ما دامت له زيت وذياب دنياك، واللي من بعدهم راحوا شتات. انت الذي طرفت عينك بيناك، وما قدر الله على المخلوق ياتي. يا ما ضاع بين الربوح اشرواك، راجبا راسه عن شور الثبات. لعلك اليوم ترضى بما جاك، وتعدل من حمولك المايلات. يا غريب الدار والدار تنفاك، اسمع كلامي واحفظ وصاتي، ما دامت لبو زيت وذياب دنياك، واللي من بعدهم راحوا شتاتي. انت الذي طرفت عينك بيمناك، وما قدر الله على المخلوق ياتي. يا ما ضاع بين الربوح شرواك، راجبا راسه عن شور الثبات. لعلك اليوم ترضى بما جاك، وتعدل من حمولك المايلات. قم يا غريب، قم يا حبيبي. الوين يا عمتي؟ نجيب الشيخ مجحم ونسافر بالحالة العرب الشيخ رشود. تامري يمه، بس قبل ما نسافر ودي أسألك سؤال. اسألي بعد عيني. تقولي إجر وضاح محروقة، أي إجر منهم المحروقة؟ إجر اليسرى. قدمي شوفي، هذا هو الحرق؟ يا مرزوق، وش صار معك؟ والله يا عمتي من الصبح وانا واقف ارصد الطريق ما شفته. يعني اقطع الامل من جيته؟ وكاد ما عاد يجي، الشمس قربت للغياب. والقلب عليك يا غريب، وش اخرت عني؟ عسى خير يا عمتي، الغايب عذر معه حتى يرجع. انا خايفة كثير يا مرزوق. خايفة؟ خايفة من ايش؟ حين تقابلنا انا اخر مرة قال لي عندي مشكلة بعرب المذيب. مشكلة ايش؟ ما ادري، ما رضي يعلمني بشيء،
خايفة يكون صابه مكروه. كف الله الشر، فاولي بالخير يا عمتي. أريد منك خدمة يا مرزوق. أنا خدمتك بعيوني، وش ودك؟ ودي تسافر لعرب المذيب وتجيب لي علوم غريب. تامري يا عمتي، وأنا بعدين شغل بالي عليه. يا هلي ويا أكرم الأهل، يا عشيرتي ويا زينة العشائر، فرحت بيكو ما تعادلها فرحة بالدنيا. كان قدري إن أموت وأنا عايش، كان مكتوب على جبيني أضيع وتشرد وعيش غريب بلي وجه وبلي لسان. العشرين سنة اللي مضن ما عدهم من حياتي. أنا اليوم ولدت، عمري يوم واحد بس. هالحين أنتوا أهلي، أنتوا حياتي، أنتوا سيوف الغضب والثار من المجرم سعفان. وحياكم الله. حياك الله يا ولدي. يا الربع، يا النشامة، الحاضر يعلم الغايب. اليوم ودنا نذبح الذبايح ونقيم الفرح 7 أيام بلياليها، والعشيرة كلها معزومة البيت ولادي وضاع. صبرتي ونورتي يا نور، حمد الله على سلامته. وش لك بكلام الناس يا بعد عيني؟ كلام الناس ارمي ورا ظهرك ولا تسمع غير كلامي. سعفان ذبح ابوي وحملني عار على كتوفي طول حياتي. اذا ما خذيت بثار ابوي، ابوي يغضب علي بقبره. ابوك ذبح من 20 سنة، وانا عشت 20 سنة بالخوف والعذاب. جسمي ما عاد يتحمل مصايب يا ولادي. ويش خص هذا بذبح سعفان يمه؟ ما اريد افقدك يا ولادي، عطتك اللي خلتنا انسى حقدي على سعفان. لابد ما اذبح سعفان لو ظل يوم واحد بحياتي. اسمعي وضح، اذبح سعفان، بس تعرف متى تذبحه؟ متى؟ بعد ما اموت. واذا ناوي تقتلني وتحرمني شوفتك، تفكر بذبح سعفان؟ أفنيت عمري وأنا انتظرك يا ولادي. ارحم دموعي وضح، اشفق على أمك يا بعد شابتي. زين يما، مثل ما ودك. يا حبيب قلبي يا ولادي. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى الشيخ مجحم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنيكم وهنئ نور بسلامك والراحة، وكان واجبي أحضر لفرحكم بنفسي وهنيكم بسلامتي، لكن الظروف ما تسمح لي بالوقت الحاضر. وقد الزيت لك هذا المطلوب
حتى حذركم من سعفة. أنا سمعت أنه ناوي يقتل وضاح، لكن ما أدري إذا كان الخبر كاذب أو صادق. على كل حال خذوا حذركم، ديروا بالكم على وضاح زين. أنت تعرف أن سعفان مجرم، ما تآمن جانب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوك وضيف الله. اسمع نواف. نعم يا عمي. هذا المكتوب ما حدا يدري به غيري وغيرك. صحيح يا عمي. إياك تفتح اسمك بكلمة واحدة، ما اريد أحد من العرب يدري به. ترى نوف لو علمت بنية سعفان تموت برضه. صحيح يا عمي. حتى وضاح ما اريده يدري به. تامر يا عمي، بس زوم ناخذ حذرنا. ايه يا نواف، اول شيء ودي اسويه ودي احط رجال يحرسوا وضاح بالليل. تامر يا عمي. ثاني شيء يا نواف، ودي اياك تعلم الرعيان اي غريب عن العرب يشوفوه بالديره يقبضوه ويجيبوا لي اياه. زين يا عمي، سلم عليك. جرت الله. لا يا بنيتي، أنا أحبك وأتمنى لك السعادة، بس جيزتك من غريب ما تصير أبد. لا يا جدي، وش هو السبب؟ وش بلاها غريب؟ ما لازم تعرفي، أنا أعلم منك بمصلحتك وانت تطيعيني وبس. وأنا أبداً ما خالفك، بس ودي أعرف السبب، وأنا أوعدك إني أبعد عنه. زين يا بدور، غريب ما هو ولد الشيخ رشود ولا اسمه غريب. لحد من هو؟ حرامي؟ قاطع طريق؟ لا يا بنيتي، اسم غريب الحقيقي وضاح ولد ماجد، وهو من عرب المذيب، ما هو من عرب الشيخ رشود. هذا هو السبب؟ يعني لأنه كذب علينا؟ لا يا بنيتي، السبب أبوك ذبح أبوه قبل 20 سنة ونهب حلاله. أبوي أنا ذبح أبوه؟ إيه، اعتدى عليه وذبحه بلي حق. وضح يعرف هالشي؟ ما كان يعرف حين ضافنا ونام عندنا، لكن الحين بعد ما وصل لعشيرته وده يعرف كل شي. ضيعتني يا جدي، شلون صارت هالسالفة؟ خير يا عمي، علموني انك تريدني. بياندي رجل غريب يقول انه صاحبك. وينه؟ هذا انت يا مرزوق؟ يا هلا يا هلا يا هلا باخوي غريب. يا هلا. حياك الله يا مرزوق. وش السالفه؟ شوفك هان. ما ادري يا اخوي، اول ما في ديرتكو هجم الرعيان علي، كتفوني وجابوني لهان. بسيطه يا مرزوق، بسيطه، ظنوك انك جاي تسرق من الحلال. لا تواخذنا يا لخو، يا هلا بيك. غدا للضيف يا عيال. أنا جاي لك يا غريب. يا هلا ومرحبا، حياك الله، تفضل.
هات البارودة يا ضيف. هنية يا شيخ. الله يهنيك. يلا خلنا نمشي. يلا. علامتك وقفت مثل الدابة، ليه ما ترد السلام يا بنت؟ علامتك يا مكسوف ترقبة، انقطع لسانك. فهمت شي يا ضيان؟ شفت العداوة بعيونها يا طويل العمر. عداوة بنتي تصير عدوتي؟ لا ما حزرت يا ضيان، طال عمرك أمها وجدها يكرهوك وهم اللي علموها عليك. صدقت يا ضيان، بسيطة يا ضيف الله، الأيام بيني وبينك. سلمني على بدور كثير السلام. وعلى رسول الله السلام. وارجاك تقولها عن لساني اذا كنت تحبي غريب، غريب يحبك اكثر، وان شاء الله ميعادنا يوم الجمعه عند العين. ان شاء الله، ترانا نستناك يوم الجمعه. حياك الله يا مرزوق، اركب على بركه الله. يلا نسلم عليه. يلا مع السلامه يا مرزوق. سلم عليه. انزل على الفرس، انزل. انا اشدك بالله يا الاخو، ارجاك. هات رسل على الفرس وامشي بطريقك. انا اشدك بالله يا الاخو، الفرس ما هي فرسي وانا رجل فقير، ما اقدر ادفع ثمنها لصاحبها. انا خيرك بين امرين، اما حياتك او الفرس. والله اقول لك ما اقدر ادفع ثمنها لصاحبها، انا رجل فقير، اتركني. انت من اي عرب؟ من عرب الشيخ سعفان. تعرف ضيف الله؟ اي بالله، وانا واحد من رعيانه، وهذا الفرس فرسه. وتعرف عياله؟ اي، عنده بنت وحده اسمها وضحه، وهي زوجة سعفان. صدقت؟ ان شفته سلم عليه وقل له يسلم عليك يا حمود، ونحتاجني بمر يلاقيني حوالي العرب. اركب فروسك وبمان الله. يلا سلم عليه. بمان الله. يلا سلم عليه. سلم على ضيف الله. تسلم. اعترم نفسك حتى احترمك يا ضيف الله. اتعلم بنتي تكرهني وبدها تطلع عن شوري، ما تستحي على شيبتك يا ضيف الله. اعوذ بالله من هالكلام، حسبي الله ونعم الوكيل. انا اعلم بنتك عليك يا رجل. ايه انت
ما يكفي انك تكرهني وتصادق عداي ودك تفرق بيني وبين انت يا شايب. الزم حدك واحترم نفسك. واللي وده يهيني بعده من ولد يا سفان. اهينك وهين الاكبر منك. وانا ابو نهاش. سامحك الله على كل كلمه قلتها. ايش ودك مني وانا حاضر يا ولدي؟ بنتك تظل عندك ببيتك مبروكه عليك، لكن بنتي وتاخذها لبيتي ما تظل عندك ولا ساعه. انت وامها فسدت اخلاقها وانت ربيها ببيتي. انا ماني ربطها عنك ولا ودي افرق بينك وبينها. خذها بس ارجاك عملها بالعطف والحنان. قسوتك على عيالك هي اللي فرقت بينك وبينهم. انا افهم اكثر منك. وفر نصايحك لك ما تلزمني. يلا يا بنت قدامي على البيت. يلا يا بنت قدامي على البيت. ارجاك يوبا ما اقدر اعيش مع مرتك. ودك تعيشي وغصب عن راسك وودك تخدميها بعد. انا ما اخدم مرتك لو تقطع راسي. ترد الكلام بوجهي يا بنت يا قليل تادب. انا ودي اكسر راسك وراس اللي شد عندك. انقهر انقهر يا سافان انقهر منك وورا. البشارة غريب غريب لف غريب يا عمتي. وينه؟ راح يم الشعيبي خبى الفرس. إياك تغفل عينك عنا يا مرزوق. تامري يا عمتي أنا رايح أحوم حوالي العين وإذا شفت حدا جاي أخبرك بساع. بخاطرك يا عمتي. يا بدور يا هلا. احبك يا بدور احبك بكل جارحه من جوارحي. حملت روحي على كفي وجيتك اسابق الريح. يا ريت ما شفنا بعضنا ولا كان الحب يا وضاح. وضاح وضاح من يا بدور؟ انا عرفت قصه حياتك. جدي علمني بكل شيء صار يا وضاح. وش تعرفي يا بدور؟ هذه هي الحقيقة يا بدور. أبوك ذباح أبوي. الله كاتب على جبين أعيش طول عمري بالعذاب. 20 سنة قضيت من عمري وأنا غريب وما أدري بحالي أنا ولد من. ويوم الله فرجها علي وعرفت أهلي الله رماني بحب بنت ذباح أبوي. ريت الأرض تنشق وتبلعني يا وضع. أنت مالك ذنب يا بدور. وش فكرك تساوي؟ أنا ضايع يا بدور.
وماني قادر انسى دم ابوي، ولا ايدي تطاوعني اذبح ابوك وانت حبيبتي واعز الناس على قلبي. اعفي عن ابوي يا وضاح، العفو من طبع النشامه، ما يعفي ويسامح غير الشجاع. لو الشجاعه كانت بلقت له سفك الدم كانت وحوش البراري اشجع خلق الله. يا وضاح اسمع يا بدور، وش بدي اساوي؟ سالفتنا تنحل اذا عيال الحلال دخلوا بالصلح بيني وبين ابوك. ابوك يعزمني وانا عزمه، ونضيف بعضنا وانتصافه وتروق القلوب، واطلبك منه وتجوزك على سنة الله ورسوله. أنا ودي أمشي، أخاف الشيخ مجحم يفقدني بالعرب وما يلقاني. أنت قابل الجمعة الجاية بإذن الله. لا يا وضاح، لا يا بعد عيني، لا ترميني وترمي حالك بالمهالك. خلينا ننتظر حتى يتم الصلح بينك وبين أبوي. لا تخافي، أجيك متخفي بهدوم راعي. أرجاك لا تيجي، المخاطرة ما هي محمودة. أنا جاي بدور، وما بقوة تمنعني من الجاية غير الموت. خاطرك. الله وقلبي معك يا وضاح. ليه ما ذبحتهم يا طيان؟ ليه ما ذبحتهم؟ بنتي تعشق ولد نوف، ولد ماجد تعداني ودوس على كرامتي من عاله. على هونك يا ابو نحاش، اترك الباروده يا ضيان، اترك الباروده. على هونك، اريد اعرف وش بدك تساوي. ودي اذبح الخاينه، ودي اشرب من دمها. اياك تغلط وتساويها يا ابو نحاش. اسمع يا ضيان، ابعد عن طريقي، بنتي جابت العرض شيبتي، لازم اذبحها. ابهلني شويه يا ابو نحاش. اسمع يا ضيان، لا تقلب طريقي وتقول انك صديقي. عز الله اللي اذبح قرعين. روحي فداك، طخني يا ابو نحاش، طخني. ضيان، وش السالفه يا ضيان؟ لازم تذبح الدور يا ابو نحاش، ذبح الخاينه حلال. ليه واقف بطريقي لعد؟ ذبح الدور لحالها ما يروض معك يا طويل العمر. ودي اياك تذبحهم اثنين سوا. اذبح بدور وضاح سوا؟ شلون؟ الغضب افقدك صوابك يا ابو نهاش. نسيت؟ نسيت انه وضاح مواعد بدور يوم الجمعه الجايه؟ بلعون، بلعون اني فقدت صوابي يا ضيان. تعال تعال اقعد اقعد يا طويل العمر. احنا نركض ورا وضاح من ديره لديره وما قدرنا نقضبه، قبل لساقه ووقعوا بين ايدينا. الحين تقدر تذبحه، تقدر تذبحه وما حدا يقدر يطالبك بدمه. تدري ليه؟ لانك دفعت، ذبحته دفاع عن شرفك وعرضك. ما ادري، ما ادري وش اللي صابني يا ضيان، ما ادري شلون هالافكار ما جت على بالي. الغضب، الغضب يعمل بصر والبصيره يا طويل العمر. تعال خلنا نحط الخطه ونخليها سر بيني وبينك للابد. قول وجه العرب نساوي. دزني يا شيخ سعفان، مشان اذبح وضاح ولد ماجد. هاي السالفه من اولها لتاليها يا شيخ. يا تخيل الله على بوجهك. في لك ثار عند وضاح يا ولد؟ لا يا اخوي ما في. لو شفته تعرفه؟ والله لو شلحنا هدومي ما عرفته. لعاد ليه طحت الشيخ سعفان وجيت تذبح؟ اعطاني اجري يا اخوي، الحين اعطيني اجري وانا انكس واذبح لك الشيخ سعفان. ودي اعيش انا وعيالي. ما لقيت خير من هذه الشغله يا هايك. على وجهك. ارجاك لا تضرب. على وجهك، الجوع كافر يا عمي.
لد بوجهي يا ولد. أنا وضاح ولد ماجي. والنعم والسبعة نعام والله. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. نواف يا خير، خذوا على حلالي وأعطيه 10 نعجات واطلق سبيله. زين قم. علامك يا زعل، تريد شيء غيره؟ ود اتوب على يد الله ثم يدك. لو سمح لي الشيخ مجحم ان اجيب عيالي واشتغل هان راعي بعربكو. هلا بيك وبعيالك يا زعل. جيب عيالك وانا شغلك عندي راعي. الله يبارك فيك. سلم عليكم. مع السلامة. وش قولك يا عمي؟ وش نساوي؟ رأي دزور ضيف الله وعلمه باللي صار. إذا سعفان ما وده يكف بلاه عنا، إحنا قادرين نقابل الشر بالشر. الله يمسيك بالخير ويصبحك بالف خير يا ديرت الحبيبة. الله يرحمك يا شعيلة. لو تدري بحالي يا شعيلة، 20 سنة وأنا مشرد بالبراري مع وحوش الفلا، وانا انتظر اليوم اللي انتقم بيه من سحفان، واتمنى ان الله يجي ذاك اليوم وبعدها اموت مرتاح. كفانا الله شر البارودة يا وليدي. وش بدك تساوي يا وضاح؟ لا تخافي يمه، ماني ناوي الشر لحدا. العاد ليه البارودة بيدك؟ الليلة ودي أصيد لي صيدة يمه. صيد لي صيدة؟ يعني ودك تروح الجنيس؟ اي يمه، الغزلان تلفي يم الغدران عضو القمر. اتفقت انا واصحابي نروح نربط لهن الليله عند غدير دواس ونصيدهن. وكاد يا وضاح؟ ايه وكاد يمه، يعني انا وين بدي اروح غير القنيص؟ زين يمه، اقعد افطر وانا رايح احضر لك زواج.
انت نمت يا شيخ سعفان؟ اي نوم العافيه يا طويل العمر، تصبح على خير. يعطيك العافية يا أبو عودة، روح لشغلك أبوي. علامك خايف يا ضياء، خايف والله يفوت لك بالليل يذبحك بفراشك. يخسى يخسى وأنا عضيان، بس قاعد أفكر يا طويل العمر، شلون دخل لعندك بالبيت بالليل وغزى المكتوب بالشبرية عند راسك وما حد أحس بيه؟ شلون؟ وصل لأنه رجل، ولو ما هو رجل كان ما قدر يصلني ببيتي. الله كتب لك عمر جديد يا أبو نهاش. الود ما وده يقتلني مثل ما قال مكتوبه، يطلبني للصلح، لكن قصده يهددني. وانت وش جوابك يا طويل العمر؟ حيلة وضاح ما تنطلي علي، الولد ماكر وخبيث، تدري ليه ما ذبحني؟ ليه يا ابو نهاش؟ عفى عني لجل خاطر بدور، فكره اذا سامحني بدم ابوه اجوز اياها. اي بالله هذا قصده يا ابو نهاش. خاب ظنه، تدري الحادثة هذه ودها تشجعه انه يلفي يوم الجمعة ويلتقي معها على العين. ما زالهم متواعدين وكاد وده يجي. وش هي اوامرك يا ابو نهاش؟ نقضبهم سوا وهم قاعدين على العين ونذبحهم،
لا ربعه ولا ربعي يعترضوا على ذبحهم. وما حدا يقدر يفتح اسمه. انت يا ابو نهاش ذبحتهم دفاعا عن عرضك وشرفك. هذا الكلام الزين يا ضيان. بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيخ نجحم إلى الأخ ضيف الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يكون بعلمك يا ضيف الله إن صعفان أرسل لعربنا قاطع طريق عشان يقتل وضاح، لكن الله سلم. وهذا يعني إن صعفان رغم كل هالمصايب اللي بلانا بيها بعده حاقد علينا وناويلنا الشر. وحنا نحضره فينا شره، ولكن إذا بده يركب راسه وعطم الوضان طرنا نقتل هالمجرم، ولو حياته تكلفنا أموالنا وأرواحنا. والسلام عليك يا ضيف الله، أخوك نجحم. اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم رد كيد كل ظالم بنحره. أبوي رجل جبار، لا يخاف الله، لا هو حاسب حساب لحده. ولا عمري شفت إنسان يحقد حقده. وش فكرك تساوي يا جدي؟ أنا ما واجه صعفان ولا دوس بيته. لازم يقرأ المكتوب ويعرف إنه عرب المذيب صار عندهم علم بنيته الخبيثة. أنا ما واجهه، قضيت عمري وانا انصحه واهديه وما وصلت للنتيجة. بدك تضل ساكت يا جدي؟ لا، انا اقرا المكتوب لوجوه العشيرة وبعدين ادزه له يقراه. وانا اريد ارحل عن هذه الديرة. ترحل عن الديرة وانتو ترحلوا معي. الغربة أخير من العيشة. هان أنا متوكد إن أبوك وده يجني على نفسه ويحفر قبره بيده. غريمك وغريمتك وقعوا بالفخ. زين
اثرج الفرس يا ضيان. يقصدوا انفاح وبدور. ادخلهم يا ضيان. صار إلا جيت يا وضاح؟ هذه آخر مرة أجي بيها لعندك. عندي علوم جديدة ولازم تعرفيها. وش علومك؟ عجل قولها وارجع بالحال. أبوك أرسل قاطع طريق مشان يذبحني. لا عاش عمري يا وضاح، والقلب عليك. أنا ما عدت أقدر أجي لعندك حتى نلقى حل هذه المشكلة بيني وبين أبوك. يا عم بدور، يا عم بدور، انهزم يا وضاح انهزم. خير يا مرزوق، وش فيه؟ وانت انهزم معه. انا انهزم على البيت. لا، ابوك عرف كل شيء، يقتل وضاح ويرجع يقتلك. علامكم واقفين، علامكم واقفين، الموت فوق روسكم. انهزموا، انهزموا بساعة. اركضوا يا بدور، يا نموت سوا يا نعيش سوا. يما الجبل، يما الجبل، المغرنات كثيرة. الشيخ زعفان لاحق وضاح وبدور وده يقتلهم.
إن كان لقيناهم. وين راحوا؟ انشقت الأرض وبلعتهم، وكان في حد أخبرهم انهزموا يم الجبل. ألحقهم، وين ما طاروا يطيروا سلام ألحقهم. وش السالفة يا صافان؟ ما تعرف وش السالفة يا ريم الله؟ تجمع بين بنتي وولد ماجد بالحرام. طفو عليك يا شايب يا خاصي. لقيت اثرهم؟ لقيته يا عمي. وين؟ من هان. وراهم. من؟ حمود؟ ايه حمود. جيت والله جابك اليوم يا حمود. خير، وش السالفة؟ اشوفكم حاملين سلاح وراكضين. صعفان لاحق وضاح وده يذبحه. وضاح ولد اختي؟ الحقني ما بوقت. شدي حيلك يا بدور، اقضي بيدي زين ولا تخاف. قطع حيلي يا وضاح، اتركني ارتاح شويه بس. هم يا ابن حشة وتشوفهم؟ تشوفهم؟ وضح! أبدور! جاكم الموت يا كلاب! الموت صار قريب منا، لكن أملنا بالحياة بعد ما انقطع. يلا ننهزم يا بدور. ما اللي قادر أمشي، اتركني وانهزم. عودة من هالكلام، أنت تموتي وأنا أنهزم بحياتي. أموت الله لا يردني، بس أنت خلك عايش. احنا اتفقنا يا نموت سوا يا نعيش سوا. زين يا بدور، اذا مودت تنهزمي معي اظل جنبك ونموت سوا. لا يا وضاح، انهزم معك. اقعدي هلا، تحركي مهما صار. هنجدك والله تكف بلاك عنا وترجع يا سعفان. انا ما احمل لك بقلبي جنس العداوه، ولو ودي اذبحك ان ذبحتك ليله ما فت عليك. وانا احمل لك كل عداوه بقلبي يا ولد نوف. تسطي على عرضي وتريد ترطخ شرفي بالعار؟
حماك الله من كل سو. أنا ودي أتجوز بنتك على سنة الله ورسوله حتى نصبح أهل وحبايب. ماكو سافان، إذا ما ذبحتك أنت والخاينة وكبرتكم بردكم. يلا يا فيان. أنا حذرك يا سعفان، ترى مجبور أدافع عن نفسي وأذبحك. أنا أشدك بلا تكف بلاك عني. أفيان. أيوة يا ابن حاش. طخ عليه من هان ولهي، أنا ودي أتسلل من فوق حتى صيده. زين يا ابن حاش زين. دير بالك أموي. اسمع كلامي واحفظ وصاياتي، ما دامت لابو زيد وذياب دنياك واللي من بعدهم راحوا شتات. انت الذي طرفت عينك بيناك وما قد